السلام عليكم، ازيكم يا احلى متابعين؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اسفه على صوتي طبعا عشان عندي برد بس شويه. المهم ان كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم يا رب. كنت في بورسعيد امبارح، هي الخروجه الوحيده اللي الواحد خرجها يعني في العيد. فجبت كده شويه حاجات، وبعد الجزء ده هوريكم بقى الروتين بتاع العيد اللي المصريين كلهم بيعملوه يعني. فرحت بورسعيد، محافظه جميله الصراحه، تحيه لكل البورسعيديه. فجبت الكوتشي ده، هو طلب زوج الصراحه، اللي هو الكوتشي ده اللي هو من غير رباط. انا معرفش ليه انا مش بفضله، بس مش بطال، هو كان عامل 200 جنيه. جبت كمان الطمي السوي ده، كنا جايبينه من كهف الملح، دلوقتي بقى عاملين منطقه سياحيه كده و... وناس بتبيعه كده. فجبت ده، هو ده للجسم والبشره وكله. كان عامل كام؟ تقريبا 20 تقريبا يعني. والبخور طبعا انا بعشق البخور، ده عامل 20 برضو. والتوكتين دول، دي التوكة عاملة 5. التوك دي دايما الاستك بيبوظ مني، بروح راميها ودايما اجيب جديد. جبت كمان دول لبنات اختي كده، عاملة كده لولي وفي اخره كده فراشة. دي كانت، بس دي كانت غالية شوية، اكسسوارات الاطفال غالية يعني. دي كانت الواحدة ب30. جبت كمان دول خاصين بقى ببورسعيد، اللي هو شاي السلام ده. ده مش هتلاقيه غير هناك، هو شاي سيلاني، حتى هو مش معبأ هنا اصلا، معبأ اهو في سريلانكا. العبوة الصغيرة دي عاملة 19، وفي عبوة كبيرة عاملة 90، بس يعني اضربي دي كده في 4. ف ده احلى شاي الصراحة، شربته وتقيل جدا ومش موجود في القاهرة، فقلت اجيبه. وده كمان من ضمن المنتجات الموجودة هناك، مش موجودة برضو في القاهرة، اللي هو بسكوت فيري ده. يمكن في بسكوت شبهه هنا، بس ده انا ما بلاقيهوش غير هناك، وكنت كلته مره في مصيف زمان، تحفه الصراحه. فبرضه جبته، قلت هشرب بيه شاي بلبن دلوقتي، افطر بيه. فخطير خطير، كل البورسعيديه عارفينه، لحد ما بورسعيد بيتفرج عليا كله عارف اللي هو بسكوت الفيري ده. كلهم عارفين. ده عامل 7 جنيه. وايه تاني؟ طبعا جمعت شويه اللي هو ده القواقع، جمعت شويه من على البحر، حتى في قواقع بالرمله بتاعتها. جمعت شويه من على البحر، بحب اعمل بيهم شغل كده. ما اعرفش، بحبهم، بيلفتوا نظري الصراحه. فقلت هم دول الحبه اللي انا جمعتهم بس. ورحنا كف الملح برضو، خدنا شويه ملح من هناك، ملح اللي هو الخشن ده. انا كل ده هصوره لكم بس في الفيديو التاني، فيديو تاني غير ده، فخليكم بقى معايا في الفيديو. نشوف كده الروتين اللي هو المصريين والمصريات كلهم عملوه يعني. خليكم بقى معايا في الفيديو، رب الفيديو يكون عجبكم. اول حاجه بقى هنبدا نحضرها للعيد، او انا حضرتها للعيد ده يعني الروتين بتاع المصريين. مش عارفه ده موجود في الدول العربيه ولا لا، غير الكحك طبعا اللي هو الترمس، والحمص كمان، بس انا ما لقيتش حمص فماما جابت لي ترمس. ده تقريبا نص كيلو، فانا حطيته كده في بوله وحطيت عليه كربوناته، وطبعا نقيته لان بتلاقي في حاجات كده يعني مش مناسبه ومسوده كده. نقيته وحطيت عليه كربونات ونقعته في ميه عادي خالص. سبته بتاع ساعتين، ممكن تسيبيه من بالليل، فانا سبته بتاع ساعتين. ده كان قبل العيد بيوم. شايفين حجمه كبر ازاي؟ الكربونات كمان لما يتحط على النار بيخليه ان هو يستوي بسهوله قوي. هو من غير الكربونات هو بيقعد ساعه ونص لساعتين على النار عقبال ما يتسلق. لا، ده انا حطيته ساعه تقريبا. بعد ما اتسلق اهو صفيته بالمصفى، ودي ميه عادي من الحنفيه في بوله كبيره، وملحتها. بتحطي بقى ملح كتير، وبعد كده هنزل عليه بالترمس يتنقع ياخد الملح بتاعه، لان انا في ميه السلق ما حطيتش ملح خالص عشان بتاخر السوا. تمام. دلوقتي هما منزلين ترند كده الترمس الملون. صراحة الواحد خارج من رمضان مرهق جدا، شغل بقى، وكنت بصور فيديوهات، الطبخ كمان، الاكل كمان مع الصيام. اليوم كان ضيق قوي. ف فانا ما عملتش الترند ده الصراحه، حوار الترند الالوان ده ما عملتوش. انا حطيته كده في طبق زي ما انتم شايفين، حطيت لي حبه بعد ما تملح، وراح عصرت عليه كده عصره ليمونه. مش كل الناس بتحب الليمون، ماما مثلا ما بتحبش الليمون، وحطيت حبه شطه بسيط من فوق. وفي ناس بتعمل له دقه كده، بتعمل له دقه برضو، بتبقى ليمون وبتبقى شطه كده، وبتروح حطها على الترمس زي اللي بيتباع بره.
بس. وده كان الترمس، شكله تحفة وحلو قوي اللي بيعملوا رجيم. طبعا غير الترمس عندنا طبعا الكحك، الشاي بلبن، ده الفطار اساسي بقى كل العيد، بس بتكترش منه لان فعلا بيتعب المعده، لان بيبقى فيه سكريات عاليه وبيبقى فيه كمان سمنه كتير. انا ما عملتش كحك السنه دي لان انا اشتريت كحك جاهز وجالي كمان، لان ده يعتبر اول عيد ليا، ففي الحاجات دي كده جاهزه. هوريكم بقى غدا اول يوم العيد اللي الناس كلها بتتغداه، وهي الرنجة. ادي رنجة اهي، وعليها طحينة وسلطة تونة وطحينة، وادي سلطة تونة تاني. دي بسارية مخللها، انا اللي كنت مخللاها. وسلطة الزبادي بالخيار ماما بتحبها قوي، وخاص اكيد، واللي هو البصل الاخضر. دي البطارخ وليمون كتير طبعا. فكانت سفرة كده متنوعة كده زي ما انتم شايفين. دي كانت عند ماما، ما كانتش عندنا. وده كده كان الفيديو بتاع النهارده. يا رب يكون عجبكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. ان شاء الله الفيديو الجاي همنتج الخروجه بتاعتي بتاع بورسعيد وانزلها لكم باذن الله. فعيد سعيد عليكم. الاجازه خلصت بس فيديوهاتنا لسه ما خلصتش، فخليكم معايا الفيديو. كان متنسوش اللايك. سلام.